نور البنات، كي دايرين الشميسات؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. شوفوا، عارفه راسي واعدتكم وقلت لكم ان شاء الله الفيديو الجاي غندير لكم اسئلة على اجوبه، وهو اللي غنمشي نصور لكم البنات اليوم. غير هو ديت ولدي الوردريه، ودائما فاش كنديه يعني قبل ما كنرجع للدار كنمشي نتقضى ناخذ داكشي اللي خاصني، عاد كندخل للدار باش ما يبردش فيا الدم، لانه الا دخلت للدار وفطرت صافي كنعجز. المهم جيت لالدي وقلت لما لا، بما انه دائما كتسولوني قلت لما لا نستغل الفرصة ونشارك معكم البنات البرودويات اللي كنجي ليهم دائما كناخذهم من الدي. فغنزل لكم البنات هذا الفيديو اليوم، غير سمحوا لي غنسبق لكم هذا الفيديو اليوم. واليوم ان شاء الله البنات غنشارك معكم، غنسجل لكم الفيديو ديال الاجوبة على اسئلة، وغنحاول نطلعوا لكم غدا الجمعة ان شاء الله او السبت como mucho الا تعطلت نطلعوا لكم السبت. صافي، جيت كنضرب دويره في هذا الشيء اللي كيجيبوا اسبوعيا، ساعة ما لقيت شي حاجة اللي انايا محتاجاها. باش نوريكم داكشي المهم اللي جيت عليه. كنتمنى يعجبكم الفيديو. ما تنساوش البنات ديروا ليا واحد ال j'aime، ولا عجبك الفيديو شتي على انه غينفع شي حد اخر صيفطيه ليه، بارطاجيو باش هكا كتعاونوني وكتزيدوا تحفزوني ندير لكم فيديوهات باش هكا ما نبقاش نتعطل عليكم. وليت ناخذ من عندهم كاوكاو. هذا البنات بدلوا ليه القريعه ديالو، كانوا في الاول دايرينه غير في القريعه ديال الميكا، دابا داروه في قريعه ديال الزاج، دايرينهم في القريعه ديال الزاج، بدلوا ليهم القريعات، قريعه زوينة. هذا هو الثمن ديالهم، وما فيهم لا مضافات لا حتى شي حاجة، فحال مصايبه في الدار. طبيعة الحال في الدار كيتقام اقتصادي بكثير ياكو، ولكن الا كنتي فحال هكا مزروبه خدامه ما مسالياش، هانتوما البنات غير كاوكاو مطوسطي فقط وطاحنينو. وحتى هذا دايرين على انه كاوكاو مطوسطي، ولكن تيجيني انا فحال ما محمرش اللون ديالو، ما محمرينوش هذا بزاف، حتى هو راه نفس المكونات. انا كناخذ الاخر اللي محمر مزيان هكا. بالنسبة للوليدات للفطور راه ما زايدين ليه لا سكر لا حتى شي حاجة. وكاينين هادو غاليين، انا هادو كنفضل نشري اللوز في الدار وكنشري l'acajou كنصايبهم بوحدي في الدار. المهم اللي ما تقدرش راهم كاينين البنات، كاين هذا ديال اللوز، حتى هو اللوز محمر 100%، وكاين هذا ديال l'acajou حتى هو l'acajou 100%، ما زايدين ليهم حتى شي حاجة اخرى. باقي البنات كتسولوني عليه دائما، انا هاد الشيء راه ما تنشريش، جا اختي لداري حل ليا البلاكار والله ما تلقاي عندي هاد الشوكولات اللي كيتدهن. انا كنفضل نصايب فحال هاد الشيء في الدار، confiture الا قدرت كنصايبو، الا ما قدرتش كنشري هذاك ديال ليدل، راني déjà مبارطاجيه معكم. واخا بالنسبة للذوق ديالي كيجيني شوية زايد السكر، ولكن كيعجبني وفيه واحد 60% ديال الفواكه. mais هاد التخربيق هادو انا ما كناخذهمش. بنات الجبن زوين، كيعجبني انا الجبن ناخذو من الدي احسن من ميركادونا وحسن من ليدل المكونات ديالهم. هذا البنات زوين، المذاق ديالو زوين، كيجي دهنو هكا في خبيز، كيجي حتى الا بغيتو تصايبوا شي tarte ولا شي حاجة. هانتوما المكونات ديالو ما فيه حتى شي حاجة، ni كودات ni والو، فيه الحليب، فيه هذيك الزبدة ديال الحليب ولا الدهن ديال الحليب، الملحة، وباش كي فيرمنتيو الحليب. المهم هذا انا كيعجبني بزاف. وحتى ال queso fresco، queso fresco ديال هنا ال cuajo ديالو ماشي animal. وهذا كناخذ انا البنات، يا اما هذا اغلبية كناخذ الزرق، وكاين هذا اللي ما فيش les matières grasses حتى هو زوين. تيجبد لكم شي واحد. اوبلا هذا البنات حتى هو زوين. وبالنسبة للبنات اللي كيسولوني يعني شنو الجبن اللي يقدروا انهم يعطيو لوليداتهم، فهذه البنات option زوينة، غير قلبوا على الجبن اللي ما يكونش فيه الملحة، وإلا ما لقيتوش حاولوا انكم. تشوفوا اقل نسبه ممكنة ديال الملحة، حيت les bébés شنو سميتهم ال riñones، الكليتين ديالهم تيكونوا يلاه باقين كيتكونوا. donc من يبداو ياكلوا ما تعطيوهمش الماكلة البنات فيها الملحه. شحال من وحده كتقول لك sinon ما غتجيش الماكلة بنينه. هما ما كيعرفوش شي حاجة سميتها بنينه، الدماغ ديالهم ما مولفش. ما تعطيوهمش الملحة البنات حتى يديروا عام عاد دخلوا ليهم الملحه. بالنسبة les bébés اللي عندهم اكثر من عام، فهاد l'option البنات زوينه، تطحنوها ليهم مع les fruits، مع الخضيره. واللي اقل من عام، مثلا من 6 شهور الفوق ولا 7 شهور الفوق، شوفوا شي فروماج اللي ما يكونش فيه الملحة او لا تكون فيه اقل نسبه ممكنة ديال الملح. كاينه البنات هاد الجبن حتى هو عندهم زوين هذا. علاش كيعجبوني الاجبان ديالهم؟ ما فيهاش قوة المضافات بحال des supermarchés اخرين. هذا البنات مع الزويتينات، داك الزيتون الكحل اللي تيكون شوية هكا مملح، عرفتو، مع خبيز ديال الدار، زويته بلديه، كيجي فن. كاين هذا البنات ديال الماعز، حتى هو غزال. هو المذاق ديال الماعز ماشي اي واحد كيعجبو، ومع هذا bio شوية زايد في الثمن ولكن زوين. نوريكم البنات بالنسبة للاجبان المحكوكه، دائما كتسولوني عليها. كاين هذا البنات مزيان، كاين هذا حتى هو ديال كوده مزيان. ديال ليدل لا، ولكن ديال الدي حيت ما دايرينش ليه cuajo animal، هذا دايرين ليه microbiano على ما اظن. كاين هذا البنات ديال ايمنتال حتى هو مزيان. وكاين هادو اللي هنايا، كاين هذا وكاين ديال البيتزا اللي خاص البيتزا. المهم انا كنشارك معكم البنات داكشي اللي انا مولفه كناخد، بلاتي نتفكر الا كناخد شي واحد اخر. كاين هذا ديال الموزاريلا، حتى هذا ديال تشيدر، هذا البنات ديال الساندويتش كذلك، هذا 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 وهذا. ياغورات البنات كيعجبوني عندهم هادو. كاين هذا اللي طبيعي وكاين هادو اللي بالفواكه، عندهم زوينين. تعجبني عندهم البنات هاد كافير، عرفتو نهار الجمعة مع كسكسو غزال، راه هو شوية زايد الثمن. وكاين حتى هذا البنات كيحمقني، ولكن ماشي اي واحد يقدر على المذاق ديالو. المهم انا بعدا نهار الجمعة مع كسكسو كنجي نديه بعض المرات، زوين. عندهم هاد ال griego natural، كاين البنات هذا وكاين هذا اللي فيه السكر، هذا السكر الاسمر، وكاينين هاد الصغيورين ديالهم زوينة البنات. اللبن العادي حتى شحال هادي كندير غير شي كدا و60 سنت، دابا طلعوا ليه في الثمن. هذا البنات تا هو المذاق ديالو واعر. الصايكوك كسكسو هكا même pas يوميا، راه اللبن عنده بزاف ديال الفوائد. المهم هذا المذاق ديالو البنات زوين ورخيص. خني عندهم الشوكولات، الشوكولات عندهم البنات واعر، وكيجي كل وحيده في الملويه وغزال. عندهم الشوكولاتة البنات واعر، هذا فيه 90% ديال الكاكاو. شفتوا ولا شفتوا المكونات؟ كيبدا بالكاكاو، باستا ديال الكاكاو هي الاولى، ومن بعد الزبدة ديال الكاكاو، عاد من بعد دايرين ليه السكر. السكر فيه كمية قليله. ما كاينين شي انواع ديال الشوكولات كتقلبوهم كتلقاو اول مكون هو السكر. voilà، ها نتوما الا بغيتو تعرفوا السكر شحال في كل 100 غرام، في كل طابليطه ديال 25 غرام فيها 2.2 غرام ديال السكر. ما كتحسوش بالمذاق ديال السكر صراحة في هذا ديال 90. كاين البنات هذا ديال 85، انا هذا هو اللي كيعجبني، وكاين ديال 70. المهم عندهم البنات الشوكولا واعر، الشوكولاط عندهم زوين. هذا بالنسبة للحلويات. بالنسبة les tartes كاين هذا البنات، كاين هذا اللي bio. المهم عندهم بزاف ديال الانواع. بالنسبة للخضره البنات عندهم هذا الخيار اللي بالنسبة لهذا الشيء ديال التنظيف، صراحة البنات ما كناخذش من عندهم، حيت كيعجبوني productos ديال ميركادونا وما كنبدلهم. شوفي، ما كنبدل، كندور كندور وكنعاود نرجع ليهم. Parfumerie ديالهم عندهم البنات حويجات زوينين. انا نقول لكم اللي كناخذ ديما من عندهم، كناخذ البنات dentifrice. غنشوف فين حاطينو. البنات اللي تيستعملوا ال dentifrice بلا فليور فحالي انا، كناخذوا البنات من عندهم ديما. مصاب غير نلقاه، حيت بعض المرات كنجي كنلقاه طار. كناخذو من هاد الماركة هادي. هاد الماركة البنات المنتجات ديالها زوينين. ها هو، كناخذ عندهم البنات هاد ال dentifrice، واعر، انا كيعجبني بزاف وما فيهش فليور، المكونات ديالو زوينه. هاد الماركة البنات هادي cosmética natural، طبيعيه. البنات اللي كيعجبوهم هكا المواد اللي كيكونوا طبيعيه، راه عندهم شيتات ديال سنان زعما اللي ما تيوسخوش الطبيعة وداك الشيء. المهم كاينين عندهم كريمات ديال اليدين. هادي البنات بيوكوره، ماشي شي حاجة اخرى. عندهم الكريمات ديال اليدين، عندهم كريمات ديال النهار، كريمات المرطبه، عندهم كريمات ديال الليل. الانواع ديال البشره كل وحده تشوفوا. هذه البشرة اللي كتكون متقدمة في السن، هذا الكريمة ديال المنطقة حول العينين. فهمتوا البنات؟ كتسولوني على هاد الكريمات بزاف، واش زوينه، واش تجي معايا، واش ما تجيش معايا. هذا sérum anti-âge البنات، دايرين فيه l'acide hyaluronique. ما نقدرش نقول لك واش غتجي معاك ولا ما غتجيش معاك، خصك تجربي الحاجه. راه هادشي كله راه كل وحده وكيفاش دايرة البشرة ديالها. يعني البنات جربوا حتى تلقاي هذاك الشيء اللي غيجي معاك. وهانتوما الاثمنه ديالهم راه ما غاليينش، شفتوا الاثمنه ديالهم ما غاليينش البنات. وراه هنا كيديروا لكم النوع ديال البشره. ها هي البشرة هذه بشره عاديه، كاينه البشرة اللي ناشفه، كاينه كل وحده راه دايرين هنايا. هنايا البشرة الناشفه والبشره الحساسه، شفتوا، pieles secas y sensibles. كل وحده تاخذ على حساب الاحتياجات ديال البشرة ديالها وعلى حساب النوع ديال البشرة ديالها. راه كاينين كريمات، كاينين سيرومات، كاينين بزاف. المهم شوفوا البنات، هادي بيوكور. بالنسبة لل dentifrice ديال الوليدات الصغار، كاينه البنات هذا المكونات ديالو زوينين، من عام حتى ل6 سنين. وكانوا كيجيبوا شحال هادي اللي اكثر من 6 سنين، ساعة دابا ما بقاش كيبان ليا، ما عرفتش علاش. المهم هذا البنات مكونات ديالو زوينين. البنات راه عندهم الكينوا، كاينه الكينوا normale، هذه bio، عليها كتشوفوها زايدة ثمن. كاينه البنات حبوب الشيا، انا كيعجبوني عندهم هادو حبوب الشيا، فيها رابعه 250. عندهم حبوب الشيا، عندهم زريعه الكتان البنات، هي زريعه الكتان، عندهم الزنجلان، عندهم هاد الحبوب زوينين. هاد الانواع ديال les pâtes اللي نباتيين، ما مصايبينش بالدقيق، يقدروا ياكلوهم الناس اللي ما يقدروش مثلا ياكلوا الجلوتين. ما كناخذهمش صراحة دائما لان الثمن ديالهم شوية زايد، ولكن مرة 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 باش هكا التغيير زوينين. المهم بعدا انا اللي عزيز عليا الاكل الصحي، انا كيعجبوني. كاينه البنات هادي ديال العدس، كاين هادو مصايبين بالعدس، هادو مصايبين بالعدس. كاينين هادو مصايبين بالروز الكامل وهاد التف، دابا نخلي لكم الاسم ديالو بالعربيه. كاينين هادو مصايبين بالحمص، وهادو راه غنيين بالبروتين، واخا ما ديروش ب proteínas، واخا ما ديروش معاهم اللحم، بوحدهم مع هكا شي خضيره وصلصه ديال مطيشه كيجيو زوينة هادو البنات ديال الحمص. وعندهم شي وحده اخرى، وعندهم هاد les variétés هادو. الحق انا ما كيعجبونيش المنتجات اللي فيهم الصويا. عندهم البنات هاد السكر ديال، ماشي ديال panela، ديال coco. هذا البنات زوين، هذا السكر طبيعي ديال coco، هذا فيه بزاف ديال الفوائد كبديل هكا صحي للسكر العادي. هانتوما دايرين سكر ديال الكوك اللي جاي من زراعة عضويه. شوف بحال هاد التويشيات مثلا كنلقاهم في الدي، بالنسبة les supermarchés اللي قرابين ليا. كنلقاهم في Aldi، كنلقاهمش في بلايص اخرين، في البلايص زعما اللي حدايا. اما في كاريفور عندهم هادشي. بحق انا كاريفور ما بقيتش كنمشي ليه شحال هادي. وكاين هذا ديال بانيلا. البنات هادشي اللي كاين. المهم شاركت معكم داكشي اللي كيعجبني انا وخلاص، من غير داكشي الاسبوعي اللي كيجيبوا مرة مرة. تا مرات تيجيبوا حويجات زوينين بحال داكشي ديال Lidl، وبعض المرات كيجيبوا المكملات، كيجيبوا المورينغا، كيجيبوا سبيرولينا. بالحق ما كيكونش داكشي عندهم دائما، مرة مرة كيجيبوهم. نهار اللي يجيبوهم راني نوريهم لكم، حيت بزاف ديال البنات تيسولوني عليهم. من الاحسن البنات بحال هادو خذوهم écologiques، ما ملوثينش، حيت الانسان تيشرب المكملات الغذائية باش يعالجوه، فهمتوا؟ وفي Aldi كيجيبوهم بثمن مناسب، كيجيبوا سبيرولينا غير هي بودر، كتجي شوية ثقيله، ماشي فحال les capsules، ولكن الا درتي شي عصير تقدري تزيدي شي معلقه منها ولا من المورينغا، وتيكونوا écologiques وباثمنه مناسبه. المهم البنات هنا غنحبس معكم الفيديو ديال اليوم، خفيف ظريف. نمشي في حالي انا، جريو عليا. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. تهلاو ليا في راسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.